نصايبهم مع بعضياتنا. عندي بزاف الحوايج غنصايبهم، غنصايب تيراميسو، غنصايب salade بخيزو وليمون، غندير ال plat principal، وهادو les boudoirs باش غادي نصايب تيراميسو. Donc اول حاجة غادي ندير هي تيماريسو. غنبدا بالتيراميسو هنا. نبداو بالتيراميسو هو الاول، ساهل معايا كلشي في 2 دقائق. المهم منين جات كورونا انا كنبغي نغسل هادشي، ما عرفتش واش نتوما كديروها ولا لا. ناخذ نصف هادي، صراحة غندير عيني ميزاني لان les boudoirs ما عنديش كثارين، du coup غندير الكمية اللي غادي تستعملها les boudoirs. Donc غندير النص في ماسكاربون، بواطه ديال ماسكاربون. ماسكاربون فيها قيمة 200 غرام، donc غندير 100 غرام. هانتوما كتشوفوا هنا 200 غرام، غندير 100 غرام ديال fromage mascarpone ولا ماسكاربون. غندير هنايا عندي 20 سنتيلتر. بسم الله، كلشي بارد باش تطلع لينا la crème. Bon, c'est pas vraiment crème، ما غنطلعهاش، غنديرها غير بهداك manuel، ما غاديش نطلعها. بسم الله. Du coup غندير غير وحده، خرج جوج على اساس باش ندير جوج، mais كنظن غندير غير وحده غتكفيني. Donc 100 غرام ديال ماسكاربون زائد 20 سنتيلتر ديال la crème fluide كاملة، هذه عندي entière. غادي ناخذ غير fourchette parce que ما بغيتش نتحرك، عندي ميكروفون لاصق. غنزيد، باركوا ليا راني خديت السيبوره ولكن ما عجبتنيش بزاف، elle est rigide، ما كتدورش هكا، يعني ما بغيت نهبطها هكا بحال هكا تبقاو تشوفوا غير هكا، ما كنقدرش، je suis obligée غير نبعد ولا نقرب ولا نطولها باش تشوفوا من فوق صافي. يعني هي horizontale، يعني هذاك ال support اللي كيهزها كيبقى داير هكا، ما كنقدرش ندير له هكا، يعني يكون هنا لاصق التليفون ونهبطو tu vois. هذا ال défaut اللي ما عجبنيش. وحاجه اخرى راني دايرة الميكروفون، ها هو غادي نوريه لكم، ها هو الميكروفون ديال الكاميرا. Voilà, donc باركوا ليا، يعني راني كنخدم على القناة، ودعموني بلايكاتكم وتعليقاتكم زوينة كيف العادة. Donc من بعد ما خلطت هادشي نحركو مزيان. ال fouet عندي ولكن بعيد عليا، ما فيا ما يمشي يجبدها، غندير غير هكا صافي راه كافي. صافي c'est bon. ناخذ هاد ال moule، voilà نجبد ال moule اللي فاش غنصايب. بسم الله. اول حاجة غندير هنا غادي نبدا نستف les boudoirs. غندير la base ديال les boudoirs. ندير البقية الثانية. درت الطبقة الاولى غنكمل هذا. Bon درت هنا نسيت ما قلت لكم sucre sachet ديال sucre vanillé. غادي نمشي نجيب اخوتي. ديك شنو سميتها ال fouet باش يخدم ليا مزيان. ضربه تماره، ضربه تماره، ضربه تماره، اللهم ندير شي حاجة عليها القيمة ياك. هاني جبت ال fouet. شنو بات كندير حاجة ما كاملاش وما كتصدقش ليه. Voilà صافي سالينا. غنخويو هاد la crème هنا، واخا راني ما ضربتهاش مزيان معليش pas envie. كون درتها في الماكينة كانت غتطلع واعرة، ما فيهاش. هادشي كاع ما تخليها. Voilà صافي سالينا. C'est bon غنخشيه في الثلاجة يبرد، ومن بعد غادي نعاود نزوقو ونوريكم النتيجة النهائية. هادو شاطر اللي غنخشيوه في الثلاجة. ثاني حاجة غندير الخضرة طيب في الفران هي والمرقاز. نجبد ال moule غنطيب جوج كغاز في الفران. نغسلهم ونرجع لكم. هما جوج كرعات مغسولين. غادي ندير معاه بصيله وتويمه، نديرهم في الفران، كلشي في الفران. نتوما بصله على هاد القد غادي نقيها ونغسلها. الصوصات ديال الثومه غنديرهم بقشورهم يطيبوا. غنقيهم ثلاثة الصبيعات ها هما غنديرهم في الفران نقيهم باش يجيو بنانين. Attends, نشوف الا طولت، نشوف كيفاش غادي تجي التصوير، واش غيجي زوين. ماشي زوين، pas grave. كتشوفوا، c'est bon, c'est bon. لقيت ثلاثة الخصيصات ديال الثومة غنغسلهم. شعل الفران باش يسخن. Bon, انا ملي ما كيكونش عندي الخاطر باش نطيب ولا j'ai pas envie، كندير كلشي في الفران بحال هكا، يعني حاجة pratique وكتاكل صحي. Voilà, نديرو هادشي هنايا في الجنب، هاد الجنب الاخر غنديرو فيه البصيله تحمر بحال هكا. نديروها نقطعها على شكل هلالات ولا جناوح كيف كيقولوا الناس، ما عرفتش اش كيقولوا الجناوح، بصله على شكل جناوح، des ailes بحال هكا كيديروا على شكل les ailes ديال العصفور، تيم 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 تيم، داكشي علاش كيقولوا جناوح. المهم حتى حنا نديرو بحالهم بصله جناوح ولا هلالات. Bon, هلال حتى هو دايز، حتى هو ça passe الاخوان، حتى هو هلال نصف الشهر. C'est bon, donc ها الخضيره ديالي غندير لها زويته وغنخشيها في الفران. طيب غير الزيت وصافي، درت الزيت، c'est pas grave. هانتوما ها الخضيره غنخشيها في الفران. طيب خفا زربان. صافي غندير هذا هنا وغناخد شي اناء اخر نطيب فيه المرقاز. غنغسل et voilà، ها هو الاناء اللي غادي نغسلو في الفران. عندي المرقاز غنغسلو، نرجع لكم مخلط. هنا عندي فرماج كباب وبالربيع، عندي ثلاثة الانواع. هانتوما هما غسلتهم، غنصطفهم هنا. بسم الله. هادو فرماج وهادو je pense كباب، ماشي مخرجتش النوع الاخر، خرجت غير هاد الانواع. Au final voilà, c'est bon. غندير واحد القطيره د الزيت، vraiment هو كيطلق الزيت، ما كيطلقش بزاف لان هذا فيه هذا en vol ديال ال volaille، يعني ديال الدواجن ماشي ديال اللحم، ما تيطلقش الزيت بزاف، ولكن رغم ذلك غندير له شوية الزيت باش يطيب، باش ما يشي يتحرق ليا. صافي وغنخشيه في الفران. صافي وجدوا في الفران. عندي مشكلة ما دخلاتش، غادي نبدل طاسات. يا ربي، c'est bon نخليها طيب حتى من بعد نبدلها. دابا غادي نقي هاد خيزو، نغسلو ونقيه. باش نصايب salade. نقشر الخيزو هو الاول. Oh là là، نجي قدامكم باش تشوفوني. كان خوتي غادي نحط لكم هاد la vidéo بلا مونتاج، ما عنديش الوقت باش نمونتي، وغنحطو لكم tel quel، يعني باش تشوفوه فوق الوقت اللي صايبت فيه الغدا. ها نتوما دابا راني ما نقصت حتى شي شويه، 15 دقيقة درت فيها le dessert، la salade وال plat principal ديالي. يعني راه الماكلة ما كتاخدش الوقت الا بغيتي طيب في الدار. C'est bon، هاني نقيت قشرت خيزو، نغسلو نحطو هنا. غنقي هاد الليمونات. C'est bon، هاني غسلتهم نحطهم هنا، نحطهم هنا، نغسل الليمون. Hop، غنقيهم كذلك. ما بغيتش ندير مباشر لان ما عنديش الوقت، عندي شي حاجات خاصني نديرهم. Du coup درت لكم vidéo rapidement، يعني اللي غنطيبو في المباشر طيبتو دابا في الفيديو، لانني الا درت مباشر غادي نبقى نجاوب على الاسئلة، نبقى نهضر معاكم ونضحك وهذا ما غيقدنيش الوقت، وانا عندي شي حوايج خاصني نديرهم. Du coup هاد السيمانة راني مشغوله، السيمانة الماجيه ان شاء الله نبدا ندير لكم مباشرات، غنكون disponible، مكونش عندي الشغالات اللي خاصني نساليهم هاد السيمانة. C'est bon، سالينا، نحيدو الزبيلات. C'est bon. شنو كنت باغا نوريكم plutôt، شنو كنت باغا ندير؟ هاني شريت هادو، باركيو ليا. شريت الطحانه اللي كانت حرقات ليا. دابا غنبقى دائما نطحن لكم اي حاجة طاحت في يديا غنطحنها لكم. Hop، غندير خيزو هنا. ونقطع عليه ليمون. ما خصوش يكون فيه العظام، attends، فيه العظام، فيه العظام. غنقي هنايا قبل ما ينزل ليا شي عظام هنا ويجيني مر. Du coup غنقطعو هنا ونحيدو العظام. C'est bon. C'est bon. مصحفي عندي موس اخر ما فيه ما يمشي الجبد. ما فهمتش ملي كنبغي ندير لكم مباشر كندير ولا فيديو كنجبد ما عندي التبهديل، يعني هادو ما فيهمش العظام. C'est bon، allez كنجبد داكشي لا يليق بالمستوى، كيصدق فيديو حالته، ما كاينش معدات، ما كاينش ماعن، ما كاين والو. ما فهمتش انا علاش كندير فيديو ملي ما كنوجدش باش نخدم. C'est bon الخوت، هاني درت هذا غنطحنو ونعاود نرجع لكم. نشوف واش كيبان. C'est bon، نشوف واش غادي يوصل للضو. الا درت هكا واش غادي نقدر ندير. الضو. Alors c'est bon. Et c'est bon au final. Ah oui, c'est vrai. Attends, خصنيش نبان، ما كنبانش، ما كنتش ملصقه، كنت ملصقه البريسي. صراحة بغيت نديرو هنا باش يجيني مهرمش، mais تكلخت، كان خاصني ندير خيزو بوحدو، الليمون بوحدو، mais معليش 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 معليش. بسم الله، ما تجرش. خاص دابا هذا ينزل. C'est bon، انا بغيت هذا كيجي خيزو يجي غير مهرمش، ما يجيش مطحون. داكشي علاش انا درتو في ال hachoir، mais ما فكرتش مزيان. C'est bon الاخوان، هيا salade واجدة ناضيه كناضيه. ما بغيتهاش تكون مطحونه بزاف، بغيتها تكون بحال هكا فيها طريفات باش تكال بالمعلقه، ماشي تكال بهذا. C'est bon، ها la salade واجدة. غنخشيها دابا، بسم الله، غنخشيها في الثلاجة تبرد. درت لها ال couvercle ديالها. هذا احسن حاجة شريت في هذه، l'appareil الاخر ما كانش عندها هاد الغطايه، هذه عندها هاد الغطايه، عجبتني بزاف، حبيت. Donc غنخشيها دابا في الثلاجة تبرد، ومنين ما يطيب كلشي نوريكم النتيجة النهائية. دابا بقى ليا غير نقول لكم بسلامه عليكم. ها نتوما النتيجة غنوريكم هذا. دابا غادي نقول لكم بسلامه حتى يطيب داكشي كامل، ونعاود نصايب فيديو اخر وننزل لكم النتيجة النهائية. بالنسبة لهذا ما دخلش ليا مزيان في الفران، جا مايل، يعني كيطيب نص ونص، ما كيطيبش. غنبدلو في هنا، في هذا الطبسيل نطيبو في هنا. بسم الله. Voilà، وغندير هاد ليدام والزويته. بسم الله، هادشي راه سخون صافي. ودابا غادي نخشيه في الفران لان الاخر ما كيطيبش متوازن متساوي في الفران. درتو هنا في هاد البلاطو صغير وغنديرو يطيب. نكملو هذا هو تيراميسو. المهم هذيك la mousse هبطات شوية لتحت، معليش. غنكملوا الزواق. نعمرها هنا في البواطه. كان بامكاني نزيد une couche اخرى ولكن من الفوق، ولكن ما بغيتش، بغيت يجي شوية light، ما بغيتش نكثر la crème. Du coup فاش غنزلو غيجي نقي. C'est bon، ها هو الزواق ديال هذا. دابا غادي نحطو ال salade. النتيجة جينا مع فران طفانيشان. بسم الله، هي la salade. بسم الله، كتكال بمعلقه، تجي ثقيلة وعاقده. خصكم ديروها في ال hachoir، ال hachoir ديال اللي كيفرم. Alors شنو اخر نجبد لكم؟ Les merguez خرجتهم من قبل. هادو les merguez طابو في الفران. هادي الخضيره هي خرجت كتفور، مازال كتفور، مازال تحرق، مازال كتبقبق. Voilà النتيجة اللي حصلنا عليها: الخضيره، merguez، salade وال dessert ديالنا. Alors غادي ندير لكم واحد التبصيل، نقادو التبصيل ensemble. متحرقش. نديرو présentation ديال شي تبصيل. بسم الله. Bon، هادي nature، طايبه غير في الفران، ما فيها لا عطريه لا والو. Après زيدو اللي بغيتو، اللي بغى يدير لها عطريه يدير، انا ما درت لها والو. غندير، حتىش غندير une sauce من الفوق. ناخذ شوية ديال التويمه نحطها هنا، تويمه caramélisée. ناخذ شوية ديال البصله caramélisée. التكريعه من الفوق هنا. غنزيدو les merguez. ناخدو شوية ديال المركز نحطو هنا. مشويين في الفران. غادي نخلط الانواع، حيت غير من نوع واحد. غنحيد هذا فروماج، ندير من هذا. C'est bon. غادي نزول هادو، نحيدهم. مازال سخون، نحيدو. غندير شوية ديال les sauces من الفوق. والعطريه غندير شوية د السماق، كيعجبني السماق في الماكلة تجي محمض. غندير هاد la sauce كتحمقني، sriracha حارة، sauce pimentée chili. بسم الله. وصافي سالينا، هذا هو الطبق النهائي. غادي نوريكم من الفوق تشوفوا النتيجة اللي حصلنا عليها. ها le plat، ها le dessert tiramisu، la salade ديالنا. Hop، راه كنتمنى ان الوصفة ديال اليوم تكون نالت اعجابكم. ودابا غادي نقول لكم بسلامه، نتلاقاو فيديو اخر، مع السلامه.